فضيلة الشيخ، علاقة المسلمين بالمسيحيين بين المعتدلين والمنحرفين. يعني احنا بنشوف واحد زي فضيلتك كده معتدل، شوف بيبسط لنا المسألة ازاي، بيخليني انا والمسيحي عادي نقعد مع بعض، ناكل مع بعض ونشرب مع بعض وممكن نتجوز من بعض وكل المسائل دي. طب المنحرفين بقى او الناس اللي هم المغالين بين الافراط والتفريط ليهم وجهة نظر تانية. عايزين نحدد العلاقة دي بين المعتدلين وبين المنحرفين يا فضيلة الشيخ. لا، هو لابد ان يسكت كل معتدل من فصيل المنحرفين فيه. الله. يعني مشكلة المتطرفين المسلمين دي مشكلتي انا، مش مشكلة المسيحيين. صح. انا المفروض اعدل. اخونا الشيخ حسان ربنا يكرمه امبارح لما راح وحل المشكلة، لو كان الجيش اتدخل ولا غيره اتدخل من غير ما لازم يكون مرجعيته. صح. فبقول للعقلاء من النصارى اسكتوا المتطرفين عندكم. ايوه. بقول للعقلاء من المسلمين اسكتوا المتطرفين عندكم. ايوه. حتى لا يعكروا ولا يشغبوا على الحوار الهادئ. انا بقول لك انت معترض عليا ليه؟ والاسلام بيعلمني الشجاعة والجرأة والدفاع بالحق، وبقول للناس قل هاتوا برهانكم ان كنتم صادقين. نعم. ما بقولكش الغي عقلك ولا هو كده ولا اذا كان عاجبك. ده مش منطق. نعم. بقول المسلم يتعاون مع المسيحي اذا كان ربنا احل له ان هو ياكل اكله ويشرب شربه وياكل من ذبيحته ويتجوز من النصرانية، وقال كده والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين اوتوا الكتاب من قبلكم. انا لما اروح اتجوز واحده مسلمه بقول محترمه ومن بيت وملتزمه. في ملتزمات من النصارى ومحتشمات ولا يقترفن الفواحش وان كنا نصارى. ايوه. نعم. يعني مش معنى انها نصرانيه تبقى منحرفه. صح. ربنا قال كده والمحصنات من الذين اوتوا الكتاب من قبلكم. اصل الاخلاق دي دي اخلاق موجوده خلاص انتهت. فعايز اقول ان هذا الملف عند الناس التعبانه واخد البلاك الخط الاسود على طول الخط، وربنا يقول لنا ليسوا سواء. ايوه. كلهم مش زي بعض. فيه متشدد وفيه كذا. ويوم ما تفتح مع ملف ولا تجادله، اوعى تفتح ملف جدال الا بشرط الا بالتي احسن. نعم. هتدير الملف بالتي احسن اتفضل افتحه. مش هتديره بالتي احسن ما تفتحوش. ولا يدير بالتي احسن جاهل. وده ليس هو ممكن يكون تعلم نص من النصوص. هجيب لك مثال. يقول لك مثلا ايه موضوع النصارى اذا لقيتمهم في الطريق فاضطروهم الى اضيق. يعني انا لو انا ماشي بعربيتي وعرفت ان ده كذا اروح محضن عليه بالعربيه ويمشي هو على الرصيف. من قال هذا مثلا؟ من فهم هذا الفهم؟ لانه مش حافظ غير النص ده. انا عندي فيه في الشرع اما تاخد فتوى من مفتي يجيب لك الاحوال كلها. صح. اللي قدامي ده ايه نوعه ايه؟ محارب يبقى تبع كيان معادي للدولة الإسلامية زي اليهودي. ضمن الملف بتاعنا ومن ضمن الشبه اللي بيعرضوها فضيلتك قلت ان المسلم ياكل مع المسيحي ويشرب مع المسيحي ويتزوج من المسيحية، لكن لماذا لا يتزوج المسيحي من المسلمة؟ هو ده سؤال، ويمكن دي مشكلة اللي حصلت في الكنيسة بالزبط. عشان علاقة مش عارف ايه. احنا لنا قوانين وكل واحد له قانون، كل واحد بيجوز بنته اللي هو عايزه. نعم. ولو مش عايز بيعترض على الجوازة. مفيش اشكال في هذا. نعم. فالاصل ان لما اجي لك وانا مسلم وانت مش عايز تجوزني بنتك انت حر. ارفض. مفيش اشكال ارفض. ولكن انا ليا ملمح اخر. ايه هو؟ بقول ان المسلمة بتاعتي ديت تدين بكل الرسالات ومن ضمنها رسالة محمد صلى الله عليه وسلم وعيسى. المسيحي اللي جاي يتجوزها ده لا يؤمن برسالة محمد. يؤمن بعيسى بس. كيف تقبل لنفسك ان تتزوج بامرأة؟ طول بالك. فهو لو امن برسالة محمد هجوزه بنتي يعني. بس يؤمن برسالة محمد. وده اللي قاله الشيخ محمد عبده لما اعترض عليه فضيلة الشيخ في المسألة دي. قال ايه؟ قال لأننا آمنا بنبيكم فتزوجنا نساءكم ولو آمنتم بنبينا لزوجناكم نساءنا. بس والمسألة منتهية. نعم. فعايز اقول بس في عجالة يا اخي المسلم فرق بين المحارب والكافر المسالم والمعاهد والمستأمن والذم اللي هو المواطن اللي معاك ده. عشان ما تديش ده احكام ده، عشان كل واحد ليه حقوق. المحارب زي الكيان اليهودي الغاصب، ده محارب، هذا كيان محارب لا توليه ولا تبيع منه ولا تشتري منه ولا اي حاجه لانه يستعين بذلك على قتلك.
اما الكافر المسالم، دولة زي كوريا ولا زي اليابان ولا زي كذا، هو كافر بس ما زعلنيش في حاجة. ايوه. فهذا ما فيش اشكال خالص في المؤاخاة الانسانية، وبيع له واشتري منه وتاجر معاه. اما المعاهد راجل غير على غير دينك، لكن بينه وبينك عهد، زي القبائل اللي كانت بتعاهد الرسول، هي ما اسلمتش نعم. بس بتعاهدوا، ولم زي ينقض عهدا ابدا. خزاعة دخلت في حلف الرسول وهي مشركة، ما فيش اشكال خالص. عندنا رؤية واسعة، ربما نعاهد هذا ونصالح هذا ونسلم هذا. نعم. ثم بعد ذلك المستأمن، حتى لو هو سفير لدولة محاربة ودخل في بلادنا بيقضي مهمة، دخل بعقد امان لا يجوز الاعتداء عليه. نعم. يعني السفير اليهودي هنا لا يجوز قتله، السفراء لا تقتل. اما ده اسمه مستأمن. الذمي بقى، اما الذمي اللي هو مقيم معانا، اللي هو المواطن معانا، الذمة دي وصف اهل الذمة تكريم له، لانه ان ظلمهم احد استوفى بهذه الذمة رسول الله، فهم لهم ذمة الله وذمة رسوله صلى الله عليه وسلم، وايه اللي بيعبروا عنها بالمواطنة. ونحن لسنا ضد المواطنة طالما اننا ننزل الايات في موضعها، اللي هي النبي قال فيها من اذى ذميا فقد اذاني. فقد اذاني. المتشدد يقول لك ايه؟ يقول لك اضطرهم الى اضيق. مش دول يا عم، مش دول. مش دول، ده لما يصدر منه ايه؟ اسلوب اخر، محاربة. لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم ان تبروهم وتقسطوا اليهم ان الله يحب المقسطين. نعم. اما ان قاتلك في الدين واخرجك من ديارك وزار على اخراجك، يبقى اضطره الى اضيق. نعم.